كثير ناس بحبوك و100 ورده و10000 بوسه. رح نشوف الفيديو. كله صار عم بيبوسنا، ايه كله صار عم بيبوس. شو قصة cheerleaders وتبويس؟ مرة بعتوا بوسة، بقى أنا قلت هيدي البوسة إلي. جورج المخرج، والمخرج هلا جورج حداد، جورج وينك؟ جورج سامعك؟ منه عدينتي. هون هون على كاميرتك، على كاميرتك سامعك. ايه شو عمل جورج؟ جورج قال لي لا البوسة. كل لا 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 لا، وين رايحين؟ بوسه هيك، بوسه عن قريب. ها okay مش الحال. جورج يعني ما فينا بدنا نجيب، تأكدت انه البوسه كانت الي؟ ما فينا الا ما نجيب صبايا cheerleaders يعني لعندك على نص الاستوديو. والله يعني عم تعملوا شغل بياخذ العقل يعني صراحة. صراحة لا ليك انا احمريت.